وعليكم السلام ورحمة الله. حياكم الله اخوي علي. الله يسلمك، تفضل. حياك الله، انا موالي من مصر. أهلا وسهلا، تفضل أخينا العزيز، تفضل. حياك الله. لا أحببت أستفسر منكم إن تسمحون لنا. تفضل، أنا بخدمتك. حياك الله. من آل البيت بايع الإمام علي بعد موت النبي صلى الله عليه وآله وسلم على أنه إمام معصوم من بني هاشم؟ من فعل ذلك من بني هاشم؟ ولا بني هاشم أيضا لم يناصروا الإمام علي سلام الله عليه؟ أخينا العزيز، أنا أولا معلوماتي ضعيفة بهذا الجانب. أعرفك أنا أنا عارف، بس أنا كنت حبيت يعني أفتح مع حضرتك الموضوع. الشيعة نعم الشيعة هداهم الله يعتقدون أنا الشيعة شنو اعتقادهم؟ يعتقدون بالطعن في الصحابة وآل البيت. هم بس شاطرين في اللطم والتدبير، أستاذ علي الجبوري، في اللطم والتدبير والزحف والسب واللعن، لكن أي أدلة؟ القرآن الكريم 6236 آية خالي القرآن الكريم من أي عقيدة من عقائد الشيعة. السنة خالية من أي عقيدة من عقائد الشيعة. زعموا بتنصيب 12 إماما وأعطوهم صلاحيات وكل شيء بدون دليل ولا برهان. هذا الله الشيعة الإمامية يا رب. احنا معتقدنا بأنه الأئمة المعصومين عليه السلام لهم الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وآله. دليلك ما في دليل لا في القرآن ولا في السنة. لا، الدليل موجود، الدليل حديث الثقلين للنبي محمد صلى الله عليه وآله. بص يا سماحة الأستاذ علي الجبوري، ولا دليل هينفع حضرتك. حديث الثقلين فين ان في 9 من ابناء الحسين. حديث العترة فين ان 9 من ابناء الحسين. آية الولاية فين إمامة الأئمة. آية التطهير فين إمامة ولا حديث صدقني ولا دليل يثبت. ما ممكن واحد يقول لك حديث الثقلين، طب ما ابن عباس من الثقلين والشعب يطعنوا فيه. العباس من الثقلين الشعب يطعنوا فيه. عقيل اخو علي رضي الله عنهما، عقيل بن ابي طالب من الثقلين الشعب يطعنوا فيه. محمد بن حنفية بن الامام علي من الثقلين الشعب يطعنوا فيه. زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. حديث النبي محمد صلى الله عليه واله من قلت مولاه فهذا علي مولاه. فين بقى فين التسعة الائمه؟ فين التسعة الائمه في الحديث ده؟ للاسف زي ما قلت لحضرتك انتوا وضعتوا 12 اماما بدون دليل، كده كلام فاضي. لا، حديث للنبي محمد صلى الله عليه واله الخلفاء من بعد 12 وجد شيء. انا اختصاصي يعني قلت لك مو اختصاص في القضيه. لكن والله اتصلنا بالمختصين، احنا لنا اكثر من 2100 اتصال على معمم الشام، مفيش حد بيجيب. لكن لعل الله ارسلنا اليك. بس استاذ علي اسمعني، حتى ولم يكن هذا اختصاصك افهم ان حديث حتى لا يزال الدين عزيزا ما وليه 12 خليفه. الدين كان عزيز في ولايه الخلفاء ال 12، لكن الدين دلوقتي اهو العراق اهو في خلافه امامك المهدي لا كهرباء ولا ماء ولا بنزين، والشيعه فقراء والمعممين بيسرقوا والشيوخ دمروا العراق شيوخ الشيعه. فين زمان شيخ لا يزال الدين عزيزا ما وليه 12 خليفه؟ فالدين مش عزيز في خلافه الائمه ال 12. عموما انا عايز حضرتك تفكر، ولعل الله ارسلني لكن تعيد التفكير مره اخرى استاذ علي الجبور، واتمنى ان احنا نتواصل مع بعض سويا. رب يسلمك. الله يشرح صدرك العزيز. شكرا. الله يخليك. ممنون منك. شكرا. الله يهديهم يا رب. اسال الله ان يهديهم وان يشرح صدورهم الى الحق. لا يعلمون شيء لانه معتقد مخالف للقران والسنه كل دليل هيجيبه ما ينفعكش، لا حديث ولا ايه ولا اي شيء هينفعك.